دي كانت من بدايات القطع اللي اشتغلت فيها بالإيبوكسي. شفت في البداية إن من أسهل وأأمن الطرق لصب الإيبوكسي من غير قالب تكون القطعة نفسها هي قالب لنفسها. يعني دي قطعة كنت عاملها على CNC، وكنت سايب الزيادات بحيث إن هي تكون قافلة على الصب بتاعي، وفيما بعد هقورها برضو على CNC وبعد كده هحليها. القطعة دي كانت بكيما بوكسي RGL 150.